All ground staff to leave the aircraft, closing doors for departure. This flight is bound for Sharjah. This aircraft is fitted with eight emergency exits, which are equipped with automatic evacuation slides. The cabin crew will now point out the nearest emergency exits to you. Destination. يجب إطفاء جميع الهواتف المحمولة والأجهزة الكهربائية، ويجب على المسافرين إلى حين الطائرة ما هو علينا سفرنا هذا منذ رحلتنا المعتادة. Aboard once again, I'm Kevin, your cabin supervisor, and together with Omaima, Lily, and Mohammed from the cabin team, we are here to ensure a comfortable and enjoyable flight. سلام سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اختي مبغوش ليكم، غبرت عليكم تقريبا شي 15 يوم ولا اكثر، ياك؟ انا باقا لابسه الاسدال ديالي. قلت لابسه الاسدال، شعري واخد نايلسات عربسات، قلت درنا جوج ركيعات وبقينا لابسين الاسدال ديالنا. قلنا علاش ما نبانوش ليكم ونديروا ختامها مسك على داك واحد الفيديو كنت صورته فاش كنت جاية في المطار. المهم بلاتي بلاتي نديرو هكا احسن. قلت لكم فاش كنت جاية المطار كنت صورت وما كملتش. علاش؟ كيفاش ما صورتش؟ كانت بنتي اول حاجة كنت خالفت. المهم غنقول لكم كي دايرين، اخباركم؟ ان شاء الله بخير وعلى خير، الصحة والسلامة وطول العمر. اهم حاجة هي الصحيحة، والله يعطيكم الصحيحة وفيما كنتو اهم حاجة الصحة، والله يخليكم صحيحتكم. علاش قلت لكم البنات ما كملتش التصوير؟ بنتي كانت كتغوت في المطار، بغيت نصور لكم vlog ديال انا كيما عباد الله، ما صورتش، صورت ولكن ما كملتش. بنتي كتغوت. انا كنت ساعة مخالفة، تفاجأت ان عندي غير حق شهر في مصر، نجلسها شهر ماشي 90 يوم. تفاجأت انني عندي غير شهر في مصر وخالفت، انا جلست 5 شهور ونص. خاصني نمشي نخلص وخاصني بزاف الحوايج، يعني اي بلاد فيها قانونها. وتدعقت. وجري هنا جري هنا، الطيارة غتمشي عليا. خاصك حيت تخلصي في تمشي تخلصي في هذا البنك، تخلصي في البنك، عاد تهزي واحد الورقة انك ديها للجمارك انك خلصتي، وكيديروا لك واحد الورقة بانك راكي خالفتي بزاف الحوايج. المهم التعامل ديالهم كان زوين الصراحه، تعامل رقي، يعني التعامل معايا مزيان. ما المهم التعامل زوين. مشيت تخلصت غرامات ديالي لحقاش انا اللي درت راسي، و جاب الله كنت هازه معايا، وكنت دايرة حسابي، انا كنت دايرة حسابي انني غادا نخلص حيت سولت، وما كنتش دايرة حسابي انني انا راه عندي حق غير شهر. قلت ممكن عندي، حيت كانوا يقولوا عندك حق 90 يوم. الدريات مني سولت ChatGPT تا هو عطاني 90 يوم، ولكن مني مشيت المطار تفاجأت انا عندي 30 يوم فقط. حاليا انا في الامارات، جيت الامارات، ما عرفتش نقدر ان شاء الله يجي سفر اخر ان شاء الله. ما بغيتش نشارك دابا حتى شي حاجه، ان شاء الله كل حاجة بوقتها. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا هو علاش ما وثاني حاجة اللي وقع لي في الطياره، وقع لي في الطيارة انني ركبت مع واحد القوم، سبحان الله، جالسين قدامي جوج بنات، وحده تكون عندها شي 16 عام، وحده تكون عندها شي 14 عام، والاخرى تكون عندها شي 17 عام، وامهم جالسة هكا. دابا هما ثلاثة هنا، وامهم جالسة في هاد الكرسي اللي هنا، واللي 17 عام جالسة هنا، واللي تقريبا تكون عندها 14 عام هنا، و16 عام كاينه هنايا. يعني هما تقريبا تقول بيناتهم عام، ماشي بنات زعما كيفهموا، كبارات ماشي صغارات. المهم هما القدام، الطيران هذاك الطيران عندهم l'espace ما بين الكرسي او رجلك، ما كاين واحد شحال المسافه، رجلك كيتخبطوا بحال غدا. رجلي ضروني، كل مرة نحرك رجليا، وبنتي حدايا، وكاينه معايا واحد الاخت حدايا جالسة حدايا حتى هي ما نقولش ليكم. هذيك الاخت اول حاجة اللي جالسة حدايا كتحل في واحد البيمو. بلاتي مشيت حيدت اختي البيض، سلقت لها البيض باش تاكل، رفساتو في الارض، رفساتو. انا البيض ما كنحملوش. نوضي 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 اختي، نوضي نوضي. انا نضل نجمع، شوفوا يلا ماسحه الدنيا، ها بديت الطول ديال الخزامه كيعجبني، نضل نجمع وغنضل نجمع، والدار اللي حلفت جمعت مع هادي. انا من نكون بوحدي كتبقى مجموع وكل قنت مقاد. هادي سبحان الله اللي عندو شي ولاد بحال انا ما عمر شي دريه، شي بنت طفله بحال هاي 4 سنين، ما عرفتش اختي، ما عرفتش، ما والله ما عرفتش انا منين مصنوعه، الله اعلم. المهم السيدة، نكملوا ما تبقى من الموضوع. السيدة اللي جالسة حدايا كتحل في واحد البيمو سميتو كيندر، كتاكل والدريه كتشوف فيها، الدريه لصقت على الكيندر. انا ما هزتش معايا الكيندر، انا في الطيارة كيبيعوا الماكله. المهم اعطي الدريه شوية كتاكل وتخزن في الجيب ديال الطيارة ودير يديها هكا وتعطي الدريه شوية. في خاطري انا بعدا انا نحشم، انا نشوف وليد صغير يبكي على الشكلاط، والله حتى نعطي نحيدها من فمو نعطيها ليه. ناري كيف شدت هنا هنا هنا، داكشي كيبقى الغديد. انا شوف لما حيدتش الغده، ناضت لي الغدة بالعصاب، راه عرفتي ما نقولش لكم. انا كنشوف فيها هكا كنجبر نفرس. المهم السيدة كتاكل في كندر والدريه تبكي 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 تبكي، والناس كتصنتوا، ودي جعرت جعرت جعرت، شافت الشوكولاط جعرت. ايوا نط انا قلت لها السيده، قلت لها عافاك جيبي واحد كندر. جاب الله هازه معايا الصرف، هازه معايا فلوس الطياره، بقى عندي شي فلوس خلصت. المهم خليت لها كندر، سكتات. هادي باغا تنعس، جات عندي باغا تحط راسها عليا، باغا تنعس، حيت انايا حطيتها الوسط بيني وبين هاد السيدة هادي اللي قداميين. كل ساعة كتقول لي سكتي الدريه، رجلك. رجلك. سكت الدريه هما دايرين طابليت ودايرين فيه افلام، كل وحده طابليت ديالها ودايره افلام كيتصنتوا. انا المخ ديالي صافي، ديك الساعة كنت نجبر امهم كدير فيا. انا كنشوف فيهم كنقول امتى نوصل، امتى نوصل. قالت لي الدريه سكتيها، كنت ساعات تقول الدريه عافاك سكتي راسي غيضرني. دارت لي الاولانية والثانيه، جمعت ليهم بزاف حيت انا كنت كنصور وصافي طلع لي الزعف الراس. ايوا الثالث حاجة رجلي انايا صافي تنملوا عليا، وهي رجعت لي الكرسي اللور ورجعي نملو. ما خاصكش تحركي الكرسي، لا خاصك تحركي، لا خاص ال princesse تبقى جالسه، الطيارة محجوزة ليها سميتها كامله. المهم وانا نقول، قلت لها اختي، دارت فيها ما هضرتش مع باللهجة ديالتها، قلت لها اختي بغيتي تمتعي سيري حجزي لك هليكوبتر بوحدك، طيارة خاصة بوحدك، ديري بحال جورجينا ولا ديري بحال اليومي ولا ديري بحال ديري سرحي رجلك كما بغيتي. انا طيارة هنا réservée بحالي بحالك، نحرك رجليا ما نحركهمش، ندير نحطهم فوق راسي، ندير ليهم ها في كاين مشكل عندك. صافي يدير فيا ها خاطر قلت يا احكي بشوي احكي بشوي، قلت لها مش حاكي بشوي، جمعي ليا، قلت لها فمك من هنا. الدريه واقفة، وقفت لي الدريه هكا، وقفات صافي عليها ساعة وغنوصلوا، وقفات الدريه ويدير فيهم ها طلت. قلت لها لو سمحتي ممنوع الواحد يبص، درت فيها انا ها ممنوع، قلت لها طفله، قالت لي ولو طفله ممنوع الواحد يبص علينا. درت فيها قلت لها ما هضرش معاك، قلت لها لما ننزل ما قلت لك كثر الكلام لك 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 ما نتكلمش، قلت لها لان في عالم نايمة وعالم الصرخيه، قلت لها لا، قلت لها لما ننزل. امها قربت تنزل صافي كيجمعوا في حوايج، قالت لي الحمد لله عدات على خير ما كان هيعجبك الحال. قلت لها نعم، قالت لي الحمد لله عدات على خير ما كان هيعجبك الحال، ردي ما كان هيعجبك. قلت لها لا لا لسه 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 الحال، وعايزه الرد تبعك نشوف ايه ويدير فيا. قالت لي انت عايزه تخانق، قلت لها لانك انت تكلمتي بقلة الادب معلمه بناتك اسلوب قليله الادب، التربية ما فيش، قلت لها التربية ما كايناش، وانتي قلت لها انا من لما بناتك تكلموا قلت ممكن بنات جيلهم هذا ممكن اسلوبهم كده اسلوبهم كده، لما شفتك انتي قلت لها عرفت انا التربية فاشلة. قلت لها التربية فاشلة، عرفتي كلشي كيبقى يتفرجوا فيا والله قسم. قلت لها لما تكلمتي وفتحتي بقك عرفت انا التربية فاشلة ويدير فيا. قلت لها لا لا انا قلت لها بغيت نعرف شنو اللي بغات توريه ليا، شنو اللي كاين. قلت لها عرفتي دابا حطيتي رجلك، عرفتي فين حطيتيها؟ قلت لها في دولة الامارات العربية المتحدة، بلد القانون، ديري بالك. قلت لها كلمتين تغلطي علي مركز الشرطة ينادي ونشوفوا مين الصح ومين غلط فينا، ماشي؟ يلا تفضلي. سكت، ما هضرت، ما تكلمت، ما قالت لا شي كلمة، جبدت حوايجها ومشات، شدينا الخط مشينا. صافي طبعت ال passeport، جيت في حالاتي، جيت معها تقريبا 3 الليل الحمد لله. وصلت لداري تكيت البنات، صافي مبقاش الراس ديالي مطنطن، ما حيلتي لهذوك البرهوشات اللي كانوا في الطيارة، ما حيلتي البرهوشه اللي عندي انا. اختي ما نقولش لكم الدماغ ديالي كان غيتفرقع عليا، هذا هو اللي خلاني انا ما نصورش وغبرت. الدريه كتغوت في المطار، تسخسخت خارجه من العشية ديال من تقريبا من 5:30 ديال العشية الى حتى 3 الليل عاد وصلت. المطار خاصك تمشي وتجي تخلصي امورك، وانتي خاصك تجربي الطيارة غتمشي عليك، هادي بزاف الحوايج. ايوا الحمد لله دازت على خير، وكان التعامل في المطار ديال مصر اسكندرية مزيان، تعامل واعر. صراحة اللي كيقول لكم لا التعامل حقا. انا كيتعاملوا معايا، بالنسبة لي التعامل ديالهم كما تعاملوا معايا انا مزيان، حيت كاين اللي كيبقى يقول لك لا، حيت لا، عمركم تسمعوا داكشي اللي في الذباب الالكتروني في الكومونتيرات وداكشي. تعامل غير محترمين جدا، تعامل كيتعاملوا معنا مزيان كمغاربه، وكنشكرهم من هذا المنبر. شكرا لكم بزاف بزاف. ومطارهم زوين، مطار اسكندرية زوين، صغير وزوين ونقي، VIP. المطار غزال غزال، مطار في اسكندرية كيعجبني، غزال، الاجواء عندهم زوينة وال service عندهم زوين. ومطار هنا وصلت لمطار الشارقة كذلك ممتاز، مطار الشارقة غزال فن، متعودين كنسافروا فيه، حتى هو زوين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم انا اي حاجة كنت كطرا لي راه كنقولها لكم. حاليا انا كاينه في داري، هانتوما نوريكم ال view، انا نوريكم اللقطات اللي صورت وما كنت بغيت ندير لكم vlog ولكن ما كتبش. اخذي نديرهم. شوفي بنتي كتعطيني نضاضر، ندير عليكم نضاضر، ندير عليكم نضاضر. بلاتي بلاتي، بلاتي يا بنيتي، عطاتني نضاضر نديرهم. هانتوما هادو راه مليوحين، والله الا مليوحين. اي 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 اي، هاكي خودي ترى à l'époque. هانتوما كويزينتي، تعالوا نوريكم، بلاتي مشيو معايا هنا. عرفتو مرة عرقت، الحرارة المفرطة، خاصني نشغل المكيف. هانتوما ال view، شفتو ال view؟ ال view زوين. ايوا اختي هادشي اللي كاين، هادشي اللي عاودت لكم، التعاويد ديالي راه هو هذا. صافي اختي، لا بالنسبة لي هذا النهار هذا شكون اين نهار؟ نهار السبت. دابا السبت غنحط لكم فيديو اليوم السبت، الفيديو جديد ما قديمش، غنحط لكم فيديو ديال هذا النهار واللقطات معاه ديال السفر، ونخليكم فرجه ممتعه. نشوفكم على خير ان شاء الله في روتين جديد، فيديو جديد. في امان الله وحفظه، مع السلامه.